أول حصة تدريبية للخضر في هولندا، ما قالته الصحف العالمية عن مباراة الجزائر والمكسيك قبل بدايتها. وصل لاعبو الخضر أمس السبت إلى هولندا من أجل التحضير لمواجهة المكسيك بعد غد الثلاثاء. وكشف الموقع الرسمي للفاف أن 11 لاعبا من الخضر تدربوا وسط أمطار خفيفة، في حين البقية كانت في حصة استرجاع. وشارك كل من براهيمي مبولحي، دوخا، زرقان، فيغولي، واسبانو، بونجاح، بن ناصر، ميدوب، قديورة وفارس في التدريبات. وبالرغم من أن المباراة ودية فقط، غير أن مواجهة المنتخب الوطني الجزائري لنظيره المكسيكي تحظى باهتمام عالمي، إذ نشرت قناة ESPN تقريرا مطولا عن هذه المباراة المنتظرة يوم الثلاثاء، وتحدثت بإسهاب عن نجمي المنتخبين. في ذات التقرير أكدت أن المواجهة ستكون كبيرة بين محرز قائد الخضر ونجمها الأول، وخيميز نجم المكسيك الأول. وحتى صحيفة ماركا تحدثت عن أندي دولور الذي سيواجه المنتخب المكسيكي، وهو الذي نجح في التألق في البطولة المكسيكية.